شو هذا؟ iPad. شوفيني اياه. ابدي. هلو يا حلوات، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب تكونون بخير وصحة وعافية. اليوم شنو بنات؟ طالعين رايحين على بيت اهلي. طبعا قاعدة دا اتريق، خابرت على اختي قالت انه ناقصني كم شغلة واريد اروح اشتريهن، فتعاي وديني. شخ تعاي وديني. فاني سويتها ماتين، اخذت الجهال وراح نروح لبيتهم. وصلنا ولقينا خضيم حضرت لنا الغدا. ايش سوينا؟ اتغدينا وخلصنا وخليت الجهال بالبيت، بيت اهلي واخويا، ورحنا اني واختي للكاظمية. اشترينا غراض واشترينا اشياء هماتين هواية، بس هي تخصها، فلهذا السبب انا ما صورتهن. رجعنا لقينا اخويا خطيه مشتري للجهال وهاي، واخر شيء الخدامية جايب لهم بقلاوة وحلويات. فايش سوينا؟ اكلنا وخلصنا. وش راح نسوي بنات؟ تعالوا شوفوا ايش راح نسوي. جبت لكم اليوم العناية. وين؟ اليوم العناية بالقدم. طبعا بنات والله ماكو هذني فد شي يخبل. هذني متوفرات عند كل ابو حاجة الف، اذا لقيتوهن تشتروهن، ومو شرط هذا المرطب، لا اي مرطب يمشي حاله. باعوا هذه تكون يعني شوية يكون ملمسها خشن، وهذه ناعمة. باعوا الرجل الخشنة اللي يكون يعني شعبها خشن كلش تنفع. الرجل اللي تكون هماتين شايفين مرات تكون الرجل مفطرة وهذه، فشنو بنات كلش كلش تنفع. مجرد ما ترطبون الرجل بأي مرطب عندكم. باعوا أي مرطب ترطبوه هيجي دقيقتين، تجون يعني تنظفوه بهذه، ومن بعدها بعد ما تتنظف كلش زين تحسون انه خلاص الرجل صارت ناعمة، تجون انه بعدين تسوون بهاي، ووراها ترطبوها مرة ثانية وتلبسون جوارب. الرجل تصير شنو بنات؟ تصير تخبل، تصير مثل مال الأطفال. صراحة أنا هواي يعني هواي حبيت هذه وحبيت النتيجة مالتها، فقلت أكيد خلي أشاركها وياكم. مثل ما تعرفون أني أي شيء أسوي أستفاد منه أنشره لكم. شوفوا راح أسوي لكم نموذج برجل يقين وشوفوا. يقين اليوم وين ماخذيها؟ قاعدين صالون الفنان أم يقين. راح نسوي لها تنظيف قدم. شوفوا شوفوا أقدامها، لو هي أقدامها نظيفة ما بيهم شيء، بس شنو راح أشوفكم الطريقة مالتها شلون استخدمها. طبعا والله بنات تجيب نتيجة كلش حلوة، رخيصة وبسيطة وسهلة. تمام؟ شنو باعوا بنات شلون راح نبلش. أول شيء نرطب الرجل كلها كاملة، تسكتي ولا كلام. رجليها باعوا ايش قد وسهل. رطبها، المهم تترطب كلش زين. باعوا نجي بهاي، انا ما راح اضغط على رجلين يقين لان رجلين يقين الجلد رقيق، يصير تجون هيجي روحه جايه روحه جايه. يقين سكتي على الله قاعدين، لا قاعدين على الله. عجل روحه جايه هيجي هيجي شنو؟ باعوا هيجي هذه الطريقه تجون على شنو؟ تجون عليها كلها. باعوا يقين شنو؟ يقين لكودة رجلها ناعمة ما طلع منها شيء، بس اللي خشونه برجله يطلع منه هيك بالمبراشة تنظفوه الى ان تشوفوه نظف تمام. تجون بهاي مجرد ما هيجي حتى شنو؟ تنعمون الجلد اليابس كله يوقع. باعوا انا رجل يقين مثل ما قلت لكم ما الح عليها لان جلدها يكون رقيق وطفله. وتجون شو تسوون؟ اخر شيء تجون ترطبون. باعوا هيجي اي جراب تلبسون ساعتين وتشوفون الرجل تصير تخبل. تمام يا حلوات؟ صارت يقين. باعوا الجلد الميت شلون يطلع من الرجل، حتى اذا كان كلش قليل يطلع. شوفوا باعوا اغشكم اني. ليش يقولون هاي كل القتال كله على مود صورة، القتال كله على مود صورة. حمودي اقعد حمودي. يلا قول يلا وين راح نروح؟ للبيت. حمودي لكم لا تعرفون. لولو وين راح نروح؟ راح نروح البيت لان بابا جايب لنا ايبادات. اي والله. يا لون انت جاب لك؟ بنفسجي. انت رتي بنفسجي لو برتقالي؟ انا برتقالي. زين هسه شنو؟ خلصت بعد جولتنا انتهت. خلصت العطلة. يلا السعيدة الفريدة. احنا السعيدة شنو؟ البارحة بالليل جينا بعلاقة وبعلاليق اللي حضرناها، منين جتنا ما ادري. هسه شنو؟ نروح للبيت وهناك نكمل الفيديو مالتنا. وهنا انتظرنا تاكسي، انتظرنا ماكو. فشنو؟ لأول مرة أجرب تطبيق بلي، وصراحة يعني خدمة كلش حلوة كانت. جربت يعني دقيت عليهم، طلبت التاكسي، خلال 3 دقايق وصل إلنا. وشنو؟ أسعارهم هماتين كلش حلوة وكلش مناسبة. هاي المعلومة هماتين قلت تفيدكم. تاكسي تبريد وحلو، يعني هماتين ما يخليكم تتأخرون، لأن أنا هم صار فترة يعني وعلى واعي السيارة فقاضيها تاكسيات. شو هذا؟ ايباد. شوفيني اياه. wow، شو جميل! هاي من جابت اياه؟ هذا ايباد بابا، هذا ايباد. وهذا مال يقين مالتين. ماما، راح اطلع قناتك. هذني على الفيس هسه شايعين بيهن على 75 الواحد. الباب 52. لا، 2 ب150. 2 ب150، الواحد ب75. فالبابا شنو؟ ذاك المرة من رحنا للشارع الربيعي ورحنا للمول، كنا انه عبالنا نشتري لهم من هذني، بس ما لقينا صراحة. بشارع الربيعي كله ما لقينا. قالوا اكو وكيل وحيد الصبح يفتح بس، فما لقينا. خلينا رجعنا، البابا وصلهم. منين وصلهم؟ من الفيس. wow، شو جميل! هذه قناة انا ليش اشتريتها؟ حتى تباعون علي مو؟ لا ماما، هذا حتى جنطة باعي. ولهنا يا حلوات ينتهي فيديونا لليوم. ان شاء الله حبيتوا فيديو اليوم واستمتعتوا وياي. اني احبكم كلش هواي. باعوا حمادة شلون نام تعب. bye bye يا حلوات، سوي bye bye. bye.